Salut les Alors, Ibrahim Meknassi. ايوا السلام عليكم يا العيرب، c'est سواتشاما à l'appareil. اليوم جيتكم c'est juste pour faire pour lancer une réponse على واحد يوتيوبر جديد يسموه ابراهيم مكناسي، ماشي بين فاس ومكناس، في مكناس مكناسي. La panthère rose، انا سميتك la panthère rose يا ابراهيم المكناسي. دروك غادي نديرو la différence entre نتا و انا، ما نحكيوش على les Algériens وما نحكيوش على les Marocains. La différence entre انت وانا، انت تلبس ال rose، انا ما نبغيش ال rose. هذه واحدة. الزوجة، انت سبيت كاع الشعب الجزائري 35 مليون 37 مليون d'habitants كاع سبيتهم. انا ما غاديش نسب les Marocains، انا غادي نسبك غير نتايا، parce que les Marocains انا احبابنا، فاهم؟ انا عندي صحابي في الرباط، عندي في كسلا، عندي في كازا، عندي في صافي، عندي في فاس، عندي في طنجي، عندي في كاع صحابي، عندي صحابي. انا ما نقدرش نسب صحابي ونسب جيراني les Marocains. انا غادي نسبك نتايا يا. كاين واحد chanteur تاع شعبي عندنا بكري، انا كي كنت صغير، يقول في قصيدته يقول بزق بالهواء حالو معذور، فاهم؟ بزق بالهواء حالو معذور. يمكن نتايا ضرب deux paires trois paires، لابس كيسموها une veste rose وعينيك حموره. انا حسبتك vampire الخطرة الاولى، من بعد بهدلت لي بنادم. الزوجة حنا في الجزائر crédit ça y est حبسناه، c'est pour ça راني répondi لك دروك. حنا مضربه تاع البالون هذيك مع l'Égypte الله يجيبها لهم، مضربه هذيك كريدي حبسناه في الجزائر ça y est، ما عادش نكردو ça y est، crédit ça y est حبسناه كما قالها الشاب بلال، تسمعها تاع crédit ça y est حبسناه، ولا شريها ما مكناس واسمعها تاع بلال، crédit ça y est حبسناه، ما عادش نكردو في الجزائر ça y est. الثالثة حنا المراركة، أنا في الجزائر رانا عايشين عندنا كيما حنا عندنا في وهران، عندنا واحد الدوار في عين الطرق لا تسمع بها، فاهم؟ عندنا الدوار يسموه دوار المروك في غير المراركة، واحد ما سبهم واحد ما ضربهم، عايشين خاوة حنا وياهم. المراركة راهم يخدموا هنايا des clandestins تاعكم مروك راهم يخدموا هنايا عندنا، يخدموا معانا غاية عند صحابنا. يخدموا sculptage، كاينه منها ولا ما كانش؟ Sculptage، يخدموا ال plafonnier غايه، حراقه هنا في الجزائر ومرحبا بهم. كما تحبسهم في الحكومه، احنا ما على بالناش بهم. Jamais un Algérien شكم بهم وقال راه مروكي في الجزائر clandestin، ياك هكا؟ الو ماك احبابنا. فاهم؟ وانت يا سي ابراهيم، يا دبدوب، يا دبدوب، انت يا سيد ابراهيم راك جاي تفسد la relation entre l'Algérie et le Maroc. حنا الشعب تاعنا والشعب تاعكم ça n'a rien à voir مع l'État، مع الحدود والصوالح هذيك، فاهم؟ اروا روح هنا وجده، شو وجده كاع عايشه في الجزائر، قبل تفهموا. كلشي يدخل من هنا. بعد حنا نعطوكم مازوت، نعطوكم l'essence، نتوما تعطونا شوية صبابط، تعطونا شوية صوالح هكا وانا نخدمو. انا نقول لك في الجزائر صاري، ونقول لك في ال Maroc راه صاري. Alors نتايا جاي راح ب la vidéo تاعك هادي، tellement que t'es un nouveau embarqué في اليوتيوب، راك داخل فيديو ما راكش عارف كاع اش راك دير، ما راكش عارف كاع اش راك دير. هذا اللي دار عليك فيديو قال في ال Maroc العاهرات، انا نطيح معاك في ال piège. في ال Maroc العاهرات partout، العاهرات في ال Maroc، في الجزائر، في تونس، في موريتانيا، في كاع العاهرات هادو منين، فهمني؟ كاع العاهرات هادو. انت جاي من هي هاديك ال Maroc، مالك اصاحبي؟ الدبدوب ماشي هكا الناس تحكي، كي يدخلوا دخلة في اليوتيوب، دخلة لا ولا ما يدخلوش عليها هكا، فاهم؟ مع الدخلة تسب 37 مليون Algériens، تسبهم direct. عيب عليك اصاحبي. علاه انا مانيش قادر نسب كاع les Marocains دروك؟ واش غادي تقديري انت ولا غير؟ Mais لا لا صاحبي، هذا اللي يسبك ولا طيح لك، عاود سبه وطيح له، دبر راسك معاه. تسبش كاع امه كاملة، صافي الشيطان مع دبدوب، ماشي هكا هكا. خليناش كيما نقولوا نوريوك الوجه، deuxième visage، لكن ما في الشعب كاع كامل وتسبش كاع الناس. تربى شوية تربيه مليحه، تربيه شابه، فاهم؟ هذا ما راح نقول لك انا، وما نزيدلكش. هذه الدوبه تزيدش تعاود، هذه تاليتك. هيا هي هاي، اسمع هذه، اسمع اسمع، تكاين وكاين. هذا الشيء قال لك كاين غير وكاين جديد. ايوا صاحبي، دابا نقول لك ما طيحش فيها زيت الدوب. السلام عليكم و تحية حنا، تحية les Maroc احبابنا. شوف انت يا مدينتي واعر بزاف، مش نعاودها غابا نفهم. السلام عليكم، au revoir.